انا اريد اخذ سلفه 20 مليون دينار. يا الله، سلامات سلامات سلامات. انا مستعد اموت على مود الوطن. الاطفال صايرين طرشي، ايش دعوه هالقد ما اخذ طلاب؟ قلت لك كنت مستعجلة. مستعجلة ما مستعجلة، القانون قانون، ما يصير مستعجلة تجي منها، ما يصير يا عين. سهلها يعني، ايش حيصير عليك؟ الممثلة العزيزة ورد، هذا الوشم شنو مكتوب بيه؟ مكتوب اريد انصحكم ركزوا علي، لا تسختون واقر شوي، انا المني يجيبون اسمي، يعني النظرية النسبية. خط أحمر الموسم الرابع، الليلة الساعة 6:30 مساء على يوتيفي.